هسه تعال لي الثلاثينيه البيضة المربربه من السوشم، لا بأس، حلو عليها، من حيث ايديها مقصمله، ايديها بيض، وجهها متفح، اللنت الزرقاء، الوزن مال 43 قياسي، والطول 140 كانت قطرة مال عين، والبراطم ها كبرها، والسنون مكشره، سنون بيض، والخشم افطس، والعيون مزرزره كانت قراط حجار، والدولبين بالوادم 24 ساعة موشمه، ما يبين العين زرقاء والوشم اخضر، صاير عبالك تشتغلين بالتنور مال طين، والله عبالك تشتغلين بالمعمل مال طابوق مصخمه. هسه لو جايب صخام يخوف خالي، نوب داقت لك حيه بابو غريبتي، والله جيراننا هسه رجلها الدولب وضرب عنده خانه وصار له ساعتين يبكي يمي، اخذ بالفايز عم عندها مصران اعور، وقالت له ما سوى عملية الا بمستشفى اهلي، تحط روحك تنط الا بمستشفى اهلي، جاب لها على ال key card وراحت لها رايحة المستشفى حكومي مسويه، ومسويه دنديشن وفنديشن ويناير وكرك وشلش، وداقه هنا تمساح، داقه هنا حيه، وجاية ما عارفه، قال خالتي ياهي وناف خبراتهم هالمان المان اسبوعية تبطل من هالسوالف.